السلام عليكم زبائننا الكرام، نهار مبارك لكم جميعا. جيناكم اليوم ب un live جديد كما عودناكم دائما مع جديد تاعنا. نذكركم بالعنوان تاعنا، رانا متواجدين في حي العقيد لطفي في ال centre commercial اسمه Les Galeries. مرحبا بكم، رانا فقط بالقرب من محور دوران Palais d'Or. نذكركم بال le numéro تاعنا، تبغوا تعيطوا لنا ولا pour une commande، 05 41 40 70 71. Donc عاونونا بشوية partage يطلع لنا ال live تاعنا ونورو لكم les promotions اللي رانا دايرينهم وجديد اللي جبناه. بلا ما ننساو القرعة تاعنا راها قريب يخلص الوقت، راه باقي لنا jusqu'à jeudi ان شاء الله. مازال عندكم الحظوظ باش تشاركوا معنا. نفكركم بالقوانين تاع المشاركه، ما عليكم غير تشاركوا بال ticket de caisse تاعكم، تخلوا لنا le nom، prénom، numéro téléphone كيما راكم تشوفوا، وندخلوا نديروا السحب ان شاء الله الخميس في رحبه. Donc كونوا في انتظار. نذكركم بلي غادي يكون كاين ثلاثة تاع الفائزين، راه كاين un collier en or باش تربحوه معانا، كاين deux bons d'achat تاع 8000 دينار و تاع 6000 دينار. Donc عاونونا غير بشوية partage يطلع عندنا ال live. ونذكركم باللي les thermos تاع 9800 راهم en rupture pour le moment، كملونا. راه كاين d'autres modèles، plusieurs modèles كيما راكم تشوفوا. تبغوا la paire كيما هكا تاع deux pièces ولا une pièce، راه كاين plusieurs modèles. بزاف سقسيتونا على les services à table اللي دخلونا جدد، هادو كيما هكا تاع 21 pièces. Donc هذا الموديل اللي كان tendance ومازال راه، donc modèle بزاف شباب و même la qualité تاعه حاجة شابه، يجو تقال هكا. Donc راه عندنا في ال carré يجي فيه ستة تاع les assiettes plates، وفيه les assiettes creuses تاني يجو ستة، plus les bols كيما راكم تشوفوا هكا يجو les bols تاعه six تاني. يجي فيه le saladier تاعه وهكا assiette rectangulaire. Donc كاين هذا الموديل تاع 21 pièces دار 15600، 1560000. يجي فيه هكا un saladier وتجي فيه l'assiette carrée الكبيرة. Deuxième modèle كيما هكا يجي في ال rond. Donc اللي داو علينا منه راهم عارفين هذا الموديل اللي رانا نهضروا عليه، هذا راه tendance حاجة شابه، متوفر في زوج تاع les couleurs هكا في ال noir وال blanc. دوك نوروه لكم تاني. هذا تاني تاع 21 pièces دار 15600. Donc يجو فيه les assiettes plates 6 و les assiettes creuses، ويجو فيه تاني les bols، plus يجي فيه le saladier تاعه. تجي فيه l'assiette ovale هكا الكبيرة تاع الحطه، و même l'assiette ronde. Voilà. وفيه deuxième couleur في ال blanc. Donc ال blanc تاعه بزاف شباب، اللي يبغي هكا حاجة blanc بال doré. Donc c'est un très beau modèle. Voilà يجو فيه ستة تاع les bols. شوفوا كيفاش يجو les bols، اللي ما يبغيش les bols يكونوا بزاف كبار. وفيه les assiettes creuses و les assiettes plates 6 de chaque. ام عبد الهادي ما شاء الله، الله يسلمك مدام، مرحبا بك. وفيه تاني كيما le deuxième modèle فيه saladier هكا، وفيه l'assiette ovale plus l'assiette ronde كبيرة. هذا تاني pour le prix دار 1560000 تاع 21 pièces. Toujours مع les services à table تاني راه كاين هذا الموديل اللي دار 29400. Donc هذا موديل جديد تاني، يجيو فيه كيما هكا ستة تاع les bols، يجيو فيه les assiettes creuses و les assiettes plates الكبار، ويجيو فيه même les assiettes à dessert. Voilà كيفاش يجي داير. هذا موديل ثاني بزاف شباب. Pour le nombre de pièces فيه 24 pièces، 24 pièces دار 2,940. الله يبارك، سلعه top، الله يبارك فيك، شكرا مدام ومرحبا بك عندنا. donc اللي سقساونا على هذا الموديل تاع ال service راه باقي كيما هكا تاع 20 pièces، دار 1,690,000. donc يجي فيه les bols كيما راكم تشوفوا. هذا تاني موديل شباب اللي يبغي حاجة في ال noir، و يجيو فيه les assiettes creuses تاوعه، وتجي فيه ال saladier وال assiette ovale. donc راه متوفر في 20 pièces، ومتوفر تاني في 19 pièces. 19 pièces يجي فيه غير le saladier plus le service à table، يجو فيه 6 de chaque، les bols bien sûr، les assiettes creuses و les assiettes plates plus saladier. هذا تاع 19 pièces دار 1,235,000. هادو ما يجيش فيهم la soupière. كاين des modèles اللي يجيو فيهم la soupière، اللي يبغوا la soupière. عندنا هذا هكا تاني في ال carré، هذا par contre فيه 40 pièces، يجو فيه les assiettes plates، les assiettes creuses كيما راكم تشوفوا هكا في ال carré، ويجو فيه les bols تاوعه. شوفوا كيفاش يجو دايرين. يجو فيه تاني 6 les petits ramequins. ويجو فيه les assiettes rectangulaires تاني 6 كبار و6 صغار. Plus la soupière وال assiette ovale. Donc هذا تاع 40 pièces دار 27 500. نذكركم toujours بهذا ال service تاع 32 pièces تاع 580 راه متوفر كيما راكم تشوفوا. يجوا فيه les assiettes plates زوج تاع الاحجام الكبير والصغير، و les assiettes creuses تاني زوج تاع احجام الكبير والصغير، plus les bols 6 تاني، و les assiettes ovales واحد كبير وواحد صغير. Donc فيه 32 pièces دار 580,000. عندنا تاني هاد le modèle تاع 599,000. وكيما دخل معنا تاني service à table تاع Luminarc، يجي هكا في ال blanc كاع simple، يجو فيه les assiettes creuses، les assiettes plates هكا صغار ولا les assiettes à dessert، ويجو فيه les assiettes plates. Donc هذا فيه 18 pièces دار 499,000. Luminarc الثاني راه متوفر فقط في الابيض. وكما قلت لكم هذا الموديل راه كاين 19 pièces وفيه 20 pièces، ومتوفر ثاني في 70 pièces. 70 pièces تاعه يجي فيه le service à café تاعه معاه، وحاجه زيادة c'est que فيه pour 8 personnes au lieu 6 personnes. كاين ثاني هذا الموديل تاع service à table، موديل بزاف شباب، راه باقي فيه تاع 19 pièces. Donc كيما هكا تجي l'assiette plate تاعه، موديل بزاف شباب هكا في ال blanc وال gris، وفيه تاني le noir. يجو فيه les assiettes creuses تاعه. Voilà كيفاش تجي l'assiette creuse، وفيه les bols plus le saladier. هذا تاع 19 pièces pour le prix ديال 1,820,000. Donc نبداو على بركة الله، نورو لكم les plateaux اللي دخلوا معنا جدد. كاين كيما هكا des plateaux miroirs. Donc هذا فيه زوج تاع الاحجام، فيه الكبير وفيه الصغير. Pour la qualité، qualité بزاف شابه ومتان و solide، تقدروا ديروهم pour la présentation، تقدروا تحطوا فيهم les parfums، les bijoux كيما بغيتو. Donc الكبير دار 559,000، والصغير عليه شوية دار 379,000. دخلوا معنا تاني des modèles هكا في ال ovale. هادو يجو 3 pièces، يجي من الكبير للصغير. تبغوا تدو par pièce، تبغوا تدو la série. Donc كاين كيما هكا في ال doré كاع، وكاين في ال argent بال doré. شوفوا شحال شباب، اللي ما يبغيش ال doré بزاف كاين هاد الموديل هكا doré بال argent. Donc pour هاد الموديل argent بال doré راه باقي ال moyen وباقي الكبير كاع. ال moyen دار 370 الف والكبير دار 499. La même chose pour le doré. دخل معنا تاني هذا الموديل. Donc هذا فيه ال argent وفيه ال doré، فيه deux couleurs. و pour le prix داير 520. Donc كاين فيه كيما هكا وفيه هكا يجي à pied، le même modèle، واحد à pied وواحد ما فيهش les pieds. وفيه تاني متوفر في ال argent وال doré. هذا تاع à pied دار 575 الف. دخلوا معنا تاني des nouveaux porte-gâteaux، حاجة شابه، حاجة tendance اللي راهم دروك. Donc كاين فيهم deux dimensions، كاين الكبير هكا دار 769 الف، وكاين الصغير تاع 665 الف، ويجي miroir كما راكم تشوفوا. دخلوا معنا تاني هاد les modèles. Donc تاني هاد les modèles تاع les porte-gâteaux، modèle بزاف شباب. Donc acier inoxydable la matière تاعهم، ما تخافوش عليها تصدى، حاجة de qualité. فيه زوج احجام تاني هاد الموديل، الصغير داير 549 الف والكبير داير 639، وفيه في ال argent وفيه في ال doré تاني. Donc ها ولا ال argent تاعه، toujours مع les nouveautés تاع les plateaux. Donc pour les plateaux تاع الحطه دخلوا معنا تاني هاد les modèles، فيهم في ال ovale argent و doré، فيهم ال rectangle ال rond. Donc كاين plusieurs modèles. Voilà ال doré تاعه، وكاين كيما هكا في ال rectangle. وفيهم ثلاثة تاع les dimensions. Donc pour les prix اللي سقسيتونا، الصغير كاع دار 270000، moyen راه يدير 399000، والكبير كاع دار 530. هذا le prix pour les rectangles، ovale، pour le rond تاعهم كاع. وكاين كيما هكا في ال argent كاع complètement، كاين argent بال doré. Donc فيهم بزاف تاع les motifs. كاين هاد الموديل تاني تاع plateau en métal، هذا دار 189 الف. وعندنا هذا في ال rond. هذا في ال rond تاني متوفر ثلاث احجام، فيه في ال argent وفيه في ال doré. Voilà ال argent تاعه كيفاش يجي داير. كيما دخل معنا تاني هاد البلاطو هكا miniature، حاجة صغيرة. Donc modèle بزاف شباب، acier inoxydable، فيه ال argent وفيه ال doré. Voilà ال doré تاعه كيفاش يجي داير. وعندنا هاد الموديل تاني اللي جو يديه داخلين، هذا تاني راه متوفر من الكبير للصغير. Pour la quantité راهي كمية جد محدودة. مرحبا بكم. ام عبد الهادي وين المحل؟ نذكرك بالعنوان تاعنا، رانا متواجدين بالقرب من محور دوران Palais d'Or في ال centre commercial Les Galeries. مرحبا بك. مغارف doré، كاينه la série تاع المغارف، فيها مغارف فراشيت. دوك نوري لك موديل هذا، نكملوا غير مع la nouveauté باش ما ننساش. بزاف سقسيتونا على هذا ال porte براد، دخلوا معنا تاني جدد، راه فيهم plusieurs couleurs كيما راكم تشوفوا. Voilà donc فيهم في ال rouge meilleure qualité، فيهم هكا في الروج. عندنا في ال noir. وكاين d'autres couleurs، كنوريكم كاع les couleurs اللي راهم disponibles. كاين بزاف تاع les couleurs. عندنا هكا في ال bleu، شوفوا هاد ال bleu شحال شباب، ça dépend الحطه تاعكم كيفاش دايرة. كاين في ال vert، وعندنا في ال gris. Pour le prix نذكركم يديروا 94000 كيما هكا deux pièces 94000. كاين في ال gris، وراه متوفر تاني في ال marron، وعندنا في ال noir وفي ال rouge. Voilà دوك راهم متوفرين presque 6 تاع les couleurs. مرحبا بكم. و pour la quantité elle est limitée. Donc عندنا هاد la carafe تاع 61000. ودخلوا معنا تاني هكا les assiettes Luminarc، حاجة شابه. كاين هكا تاع 29000، كاين اللي يجوا شوية كبار عليهم تاع 36000، وكاين هادو اللي يجوا شوية كبار تاع 39000. Voilà كاين كيما هكا تاني هادو les assiettes Luminarc دخلوا معنا، داروا 29000 la pièce، وفيهم les bols تاعهم هكا. Les bols داروا 36000 la pièce. وعندنا كيما هكا هاد les petits ramequins ولا كل واحد كيفاش يسميهم، تاني تاع Luminarc en gris. كاين كيما هكا هاد les assiettes transparentes تاع زمان تاع Luminarc، كاين هكا تاع 21000 creuses، les assiettes creuses. وكاين هادو جو شوية كبار عليهم تاني les assiettes creuses، داروا 22000 للواحد. دخل معنا كيما هكا هاد le set à café، تجي فيه جو فيه 3 pièces هكا en céramique à fleurs. Donc فيه porte-serviettes عفوا، ويجي فيه ال porte-cuillères. Donc pour le prix دار 299 299000 في 3، وتجي فيه السكريه تاعه. Voilà donc pour le prix دارو 299000. ويجو فيه ثاني les assiettes à gâteau كيما هكا، تقدروا ديروهم comme cadeau وتقدروا تكملوا بهم le service. كيما يجي فيه le service à café تاعه هاد ال motif. Donc 6 تاع les assiettes à gâteau ب 299. السلام. Donc pour les séries تاع les ménagères في ال doré، عندنا هادو. خلهم نوري لكم غير le service à café à fleurs اللي جا معنا، دخل معنا على حسب هذوك les assiettes. كيما هكا تجي فيه 29 pièces، يجو فيه 6 les tasses كبار مع الصغار، وتجي فيه السكريه تاعه والبريق الكبير والصغير. Pour les services à thé راه عندنا هاد les modèles، يجي فيهم service à thé plus le service à café. كيما هكا يجيو فيهم زوج تاع les théières وطاجين هذا. Pour le prix هادو دارو 12500. Donc فيهم plusieurs motifs، كاين هاد ال motif هكا في ال gris، عندنا هكا في ال noir، هذا ال deuxième motif. كاين هذا يجي كاع في ال doré، موديل بزاف شباب. ونجو معنا service à café couleur bleue. ما عندناش service à café couleur bleue، كاين d'autres couleurs دوك نوري لك، قعدي معايا. كاين هذا ال motif تاني، motif بزاف شباب، وعندنا هذا هكا في ال gris. Donc راه متوفرين فيهم 5 تاع les motifs. Pour les services à café عندنا هاد les modèles blanc بال doré، ولا كاين في ال noir. Donc رانا دايرين promotion لهاد les porte-serviettes، les porte-épices عفوا. كاين كيما هكا في ال noir وراها فيها 3 couleurs، في ال blanc كيما هاك. هادو داروا 545 الف au lieu 6150، au lieu 615 الف. عندنا هاد الموديل تاع 405 mille، يعني يدير 459 الف. عندنا هاد ال modèle، voilà كيفاش يجي داير، تاع 309 mille، كان يدير 349 mille. كاين هاد الموديل تاع 309، تاع عفوا تاع 405 mille، كان يدير 459. وعندنا هاد الموديل في ال carré هكا دار 399 الف. عندنا هاد الموديل هكا en plastique فيه deux couleurs، ال orange وال vert، دار 299 الف. وعندنا هاد الموديل راه فيه ربعة تاع les couleurs، كيما هكا فيه في ال rose، فيه في ال rouge وال blanc، voilà، فيه في ال noir تاني. هذا pour le prix دار 390. عندنا تاني هاد الموديل اللي راه en promotion دار 289 الف، فيه في ال rose وال noir. نونا نج les services à table s'il vous plaît. في ال début تاع ال live تاعنا رانا موريين كاع les services à table، donc راه غير نكملوا ال live تاعنا غادي نبارطاجوه لكم وعاودي تفرجي ال live madame ومرحبا بك. Pour les bocaux، راه عندنا les bocaux Luminarc لي جو تاع 3 pièces داروا 156 mille في ثلاثة. وكاين هاد les modèles هكا بلا pièce، ça dépend le modèle اللي يعجبكم. Donc pour la petite électroménager، راهم متوفرين plusieurs articles، soit في les robots، soit في les bras mixeurs، les hachoirs، les moulins à café هكا ولا les presses agrumes. ما كاين كاع les marques presque. و pour les fers de repassage اللي سقسيتونا عليهم Calor، راه متوفرين من 2400 واط حتى ل 2800 واط. حتى les aspirateurs Rowenta، Kenwood رانا جبناهم. Donc pour toute information خلونا un message نجاوبكم ان شاء الله. عاودوا دخلوا معنا تاني هاد les marmites Tefal en inox، حاجة شابه، راهم متوفرين الكبيرة والصغيره. كاين تاع 3 لتر وكاين تاع 5 لتر، كاين في هاد la couleur هكا، وعندنا في ال inox كاع كيما هاك راكم تشوفوا. وفيهم تاني les casseroles تاعهم en inox. كاين كيما هكا les casseroles simples في ال Tefal، وكاين هكا بالبلاح تاعهم. Les cocottes Seb، les cocottes Seb راهم تاني متوفرين، كاين من 4 لتر حتى ل 10 لتر في ال Clipso، وكاين في ال Authentic كاين من 4 لتر حتى ل 12 لتر. Donc 4 لتر في ال Clipso دارت 38550. Voilà. Donc عندنا هاد les sets de table هكا en fourrure، modèle شباب فيه deux couleurs، هكا كاين في ال gris داير 63000، وعندنا هكا في ال marron. Sinon كاين تاني هاد les modèles en osier يجو فيهم deux couleurs، في الروج وفي ال gris. وعندنا هادو هكا en plastique حاجة شابه، راه فيهم تاني في ال bleu. Pour la promotion راه كاين هادو تاني راهم en promotion، هاد les assiettes en bois تقدروا ديروا فيهم اي حاجة بغيتوها، soit les petits déjeuners مع الصباح، soit مكسرات. كاين يجوا فيهم deux pièces وكيجي فيهم غير pièce وحده كيما هاك. عندنا في ال carré، في ال rectangle، وراهم à petit prix. كاين موديل تاع 52000، كاين تاع 63000. Chaque modèle و le prix تاعه شحال ولا. وكاع هاد les modèles راهم en promotion. La matière تاعهم en bambou اللي سقسونا، وزعما حاجة شابه، ماشي هذاك اللي كي نغسل ما يصرى له والو. Voilà pour les services à jus تاني راه عندنا هاد les modèles en promotion راهم 7200 au lieu 7850. Donc هادو هما les couleurs اللي راهم متوفرين. Pour les marmites Tefal راه عندنا هاد الموديل هكا تاع 5 لتر اللي داروا 4300، ثاني هكا في ال noir، modèle simple كاع. وهاد الطاجين راه متوفر اللي راه toujours en promotion، الصغير تاعه دار 245000 والكبير دار 360000. Donc هادو اللي طيبوا عليهم في النار. Les cocottes Silampos راه عندنا ثاني، راه كاين متوفرين من 8 لتر حتى ل 12 لتر. راه كاين 8 و 10 و 12 لتر. Donc 8 لتر دارت 1409000 en inox، حاجة de l'importation. و 12 لتر راه فيها ال inox وراه فيها ثاني en aluminium. Bon هاد la série تاع les couteaux اللي سقسيتونا عليها بزاف ثاني راها متوفرة كاع les couleurs هكا في ال noir، في ال vert وفي ال rouge. Pour le prix هادو دارو 5700. Donc مرحبا بكم زبائننا الكرام. رانا نحلو من 9:30 تاع الصباح حتى ل 9 تاع الليل. الى الملتقى ان شاء الله.